ال11 دقيقة توا في FM أحلى راديو. السلام عليكم الناس الكل وين ما كنتوا تابعوا فينا من داخل تونس ومن خارجها، زاد على FM.tn تنجموا تابعونا على الباج يوتيوب نتاعنا FM TV وتفرجوا فينا لايف. نسلم عليكم الناس الكل. هذا لو FM سبيسيال سونتي باي med.tn، أول موقع طبي في تونس اللي تنجم تلقى فيه أقرب طبيب ليك وتاخذ معاه رونديفو بالانترنت. ضيفتي اليوم معايا أستاذة منال علبوشي، أخصائية في العلاج والتحليل النفسي. صباح النور ومرحبا بك. صباح الخير راجح، صباح الخير اللي يسمعوا فينا الكل على موجة FM. ايه سورتو اللي يسمعوا فينا الكل اللي ثبتوا مليح في الموضوع نتاع اليوم. يهم الناس الكل أستاذ، فماش شكون اللي في كرهبت واللي على تالي في التاكسي توا اللي على بسكليت اللي بالموتور، الناس الكل يهمكم الموضوع اللي هو الأوضاع الحياتية والاقتصادية وتأثيرها على الصحة النفسية. كان تحبوا تشاركوا، كان عندكم أسئلة في الموضوع، تطلبونا على 31 380 ألف وتخليونا لي كومنتير نتاعكم على الباج فيسبوك راديو EFM. مينو معايا في الإخراج، إشراق الكنزاري في الإعداد، إيمان في الرياليزاسيون ديجيتال، معكم راجح زنجير. نبداو دونك في موضوعنا أستاذة اليوم. المفهوم الغلط اللي عندنا الناس الكل، سعادة إتيجال فلوس وبالعكس شديد ما تشريش سعادة. اما القلق الناجم مع الصعوبات الماليه نجم يوصلنا للتعاسه. ونفي الضغط المرتبط بالفلوس ينجم يكون خطير على صحتنا النفسيه والجسديه. توا باللي قاعدين نعيشوا فيه من الكورونا اللي بعدها رمضان، العيد، لي فاكونس، الباك، العرس، توا عنا عيد كبير وزيد شويه اخر عنا لي انسكريبسيون والغونتري سكولير. يعني ضغوطات اقتصاديه كبيره قاعد يواجه فيها المواطن التونسي. مع الضغوطات هذيا قاعد تظهر في أمراض نفسية تواجه فيها الناس الكل. هي مش كان توا قاعدة تظهر، هي عندها مديدة قاعدة تظهر ونعيشوا فيها ظهر. اما سورتو توا مع العالم اللي في البريود نتاع الكورونا والكونفينمون فما برشا عباد قاعد ما تخدمش، يعني الناتج نتاعها قل، اما المصاريف قاعد هي بيدها. بالإضافة اللي فما ناس فقدت العمل نتاعها، وللأسف في غالب الأحيان ظهرت على برشا مواطنين أعراض ستريس الكلاسيكية اللي قاعدين نراو فيها، دي ميغرين، دي انسومني، أرق، مشاكل في المعدة، وجيعة في الميوسكل. هذوما الكل أعراض ستريس معناتها. كان ظهروا عليك هذوما الكل معناتها راك في ستريس، معناتها في كام اكستريم زاد نتاع ستريس. بيان سور مادام خلطنا الانسومني وخلطنا الميغرين وبروبليم في السيستم ديجستيف، on est في الكا اكستريم تاع ستريس او ما يسمى ستريس كرونيك. واضح. هذا ومعناتها دي فاز يمشي وبعد تتحسن الحاله، والا ينجم يكون معناتها بيرمانون ويرافق العبد لمده طويله معناتها كان ما يلقاش الحل. هو ستريس في الاساس رد فعل طبيعيه للجسم قدام حاله نتاع خطر، هو آلية بقاء تهيئنا جسديا اما المواجهه اما الهروب. المره هذه الخطر هو خطر اقتصادي يهدد، يعني كان ما عنديش فلوس مش نخلص فاتوراتي، مش نخلص الكراج، جو متروفي على لا رue في الشارع، انسيكوريتي، ممكن عندي شيكات مش نعرف نخلصها، يعني فعلا حاجه تهدد حياتي. دونك ندخل في مرحله نتاع ستريس اللي هي تعدى بثلاث ايتاب. المرحله الاولانيه مرحله انذار اللي فيها البدن يفرز الادرينالين يهيئك جسديا، قلنا يا اما المواجهه يا اما الهروب. Tension musculaire تزيد، les battements du cœur يزيدوا، le flux sanguin يزيد، دو l'hypertension. من بعد نعداو لمرحلة المقاومة، ما إنه الجسم مستحق إنرجي باش ينجم يكمل، باش يولي يفرز في هرمونات أخرى كيما الكورتيزول، الأندورفين، إكسترا. مرحلة المقاومة هذيا تخلي عنا هيبرغليسيمي يعني وهيبرتنسيون. واخر مرحله اللي نواجهوها في ستريس كرونيك هي مرحله الاجهاد اللي فيها الجسم يستنفذ طاقاته الكل حتى يخلط ضعف جهاز المناعه نتاعو، يخليه عرضه اكثر للامراض. انت كي تخلط مثلا في اخر النهار وتلقى روحك ابويزي وتاعب، احنا ما نحكيوش على نهار، على البريود كامله، على بريود كامله، يعني مش نخلطوا هكا، يلزم بريود كامله. اكل التعب هذاك نقولوا احنا واحد رجع عليه تعب وكذا، ينجم يكون معناتها ليبويزمون اللي خلط له هذاك جرة ستريس. وي تلمو معناتها استهلك الطاقه في التخمام اللي نقولوا ذوكم التخمام السيء. وي دي بونسي نيجاتيف، ديما ستريس معاه دي بونسي نيجاتيف. واضح. باش نكملوا بعد الفصل باش نحكيوا علاش كي نبداو عندنا مشاكل نتاع فلوس نزيدوا ناخذوا قرارات غلطه، وقبلها باش نحكيوا على موضوع مهم ياسر. بدينا فيه سوجي شنو هما الامراض اللي يولدهم ستريس، جوست بعد الفصل الشهري. الو EFM
رجعنا لكم من جديد ومواصلين معكم حتى نص نهار. نذكركم اللي كان تحبوا تشاركوا معنا تطلبونا على 31 380 ألف 31 380 ألف. نحكيو اليوم على الأوضاع الحياتية والاقتصادية وتأثيرها على الصحة النفسية. ما زلنا كي دخلنا دونك في السوجي متاع الستريس والأعراض متاعه وشنو ما الأمراض اللي ينجروا على الستريس هذا، شنجم يولدنا كأمراض. الوغ ستريس ينجم يوصلنا لامراض خطيره على الاخر كيما القرح في المعده، على خاطر التوتر وي اللي توا انت شوف برا امشي لي جاسترو يلقاهم بالصف. علاش؟ بريسك الشعب الكل ستريسي، الكلهم عندهم توتر مأثر لهم على ترميزون نيرفوز نتاع الاستوما، يخلي عندك دي سوك جاستريك اللي يعمل لك في الاخر قرح في المعده، بالإضافة لمشاكل في القلب، إيبرتونسيون، إيبرغليسيمي، غدة، ميغرين، صداع نصفي، AVC، أرق، أنسومني إلى آخره من الأمراض المربوطة بالستريس بشكل أساسي. هذا هو معناتها الامراض اللي كي تبدا معناتها ستريسي ما عندكش فلوس، لا راك مش غادي بركه وفات المشكله، لا باش تزيد تمرض معها معناتها وباش تزيد تصرف فلوس اخرين معناها باش تداوي روحك. على كل المشكل الثاني علاش كي يبدا عندنا مشاكل نتاع فلوس نزيدوا ناخذوا قرارات غلطه، نزيدوا نغرقوا رواحنا ما معناش معناتها هكا حاجه نجموا اونكال شويه به. الضغط الاقتصادي يأثر على الكاباسيتي كونيتيف نتاعنا، قدراتنا المعرفية، نجم يخلينا نتاخذوا قرارات غلطة. فما تفسير علمي معناها؟ فما تفسير علمي سيانتيفيكمون. تدفق نتاع الدم والنشاط الكهربائي في أجزاء الدماغ اللي تنظم وظائف البقاء كما المقدار باش تزيد. فما رحلة بحث في العربية هايل. كونتر بارتي في المقابل ينخفضوا في اللوب فرونتال. اللوب فرونتال اللي هو متحكم في العمليات الفكريه المعقده كما اللغه، كما التفكير، كما التركيز، كما لا ريزولوشن دو بروبليم، حل المشكلات، كما التخطيط للمستقبل. هو التخطيط للمستقبل هذاك دكتور التخطيط للمستقبل. مسكين يمينو معايا من غادي قدم على عرس قال لي كان نشوف تخطيط للمستقبل نتاعي كيفاش خرج حسك 6-7 مرات في البريود الاخر. دونك مشكله كبيره اللوب فرونتال هذاك اللي خلينا نتخذوا قرارات بسرعة من غير بعد نظر، وتصرفات نجم تكون متهورة تزيد تعقد الموقف اللي نحن فيه. مثلا عندك مشكلة متاع فلوس تمشي تاخو كريدي بانتريس عالي، فكرت كور تيرم تاو باش نحل مشكلتي، مي ألون تيرم باش تزيد تتعقد أكثر. أوكي زاد قدام ستريس فما شكون يمشي يشري كماليات ما ينجمش يتحملها، قال شنو سميت أمو كالمي مومونتانيمون تخفض لي الضغط. معناتها هو فم منه كي نصرف نرتاح نفسيا، فما معناتها تفسير علمي زاد للنقطة هذه؟ وي فما ان بليزير مومونتاني نتاع جي ان بوزوان وناخذو ساعات اما مومونتانيمون ا كور تيرم. والمشكلة قلنا كي يبدا اللوب فرونتال ما عندوش دم بالكدا ولي خم ا كور تيرم مش ا لون تيرم، ما يقراش معناتها القدام برشا. وي سي سا. فوالا سينون دكتوره في الكات فيغور هذايا احنا اليوم عندنا مشاكل نتاع فلوس مثلا ونزيد ناخذ كريدي ونعاود ندخل في نفس السيكل هذاك، حتى كان مثلا المشكل بارسيل لا باش نزيد نتعمق فيه، باش نزيد نغرق فيه ونتصور حتى الحل من بعد ولا باش نعاونوا العبد هذاك الباسيون باش يخرج من ستريس هو فيه باش تزيد تصعب. المهم شوف باش نجم تتحكم في ستريس يلزمك يكون عندك تحليل موضوعي الموقف اللي انت فيه، ما تدخلش بعضك. هو التحليل الموضوعي هذاك، هو التحليل الموضوعي هو اللي هارب على برشا شعبيه. التحليل الموضوعي كيفاش يولي عندنا تحليل موضوعي؟ مش واحد يدخل بعضه، على قد ما يرتبك على قد ما باش يزيد ستريس. ناخذوا الوقت نخموا نلموا اكبر قدر من المعطيات قبل ما ناخذوا قرارنا، وديجا اون بوز بيان لو بروبليم، ان بروبليم بيان بوزي ان بروبليم ا موتي ريزولو، من بعد نحدوا اسوء العواقب. Et c'est quoi le pire qui peut m'arriver؟ شنو هي أسوأ حاجة تنجم أخي سيناريو نجم يصير؟ ناخذوا إكزامبل، باهي أنا ما عنديش فلوس، شنو هي أخي بحاجة نجم تصير لي، ما نجمش ندفع الكري باش يطردوني. أوكي جاكسبت، هذه المرحلة الثالثة جو دوا أكسبتي، نتقبل. ديجا l'acceptation c'est la vraie sérénité. Donc أوكي
ما عنديش كوني فلوس نتقبل معناتها في حد ذاتها هي راحه ديجا راحه نفسيه. شنو ما نجمش نخلص الكراء، اسوأ حاجه اللي هما يطردوني، نتقبلها ومن بعد نلقى وسيله باش نخفف منها. طبيعي انا فاش قام عليا نوصل غادي اي اجا نلوج على لوجمون ما ارخص، ديجا طريقه تفكيري باش تتبدل، باش نلقى روحي انا اللي حطيت روحي في الموقف هذايا. ديجا انا صرفت اكثر من اللي عندي، من قبل ما خممتش في لي كونسيكونس. ديجا حاجه باهيه اللي انا مريت بظروف اقتصاديه كيما هكا مومونتاني باش نعيد نظر في برشا حاجات كانت ممكن غالطه في حياتي. دونك remise en question هذاك الكل نجموا ناخذوه معناها مش شرط ستريسي، تنجم معناتها تلقى حل مع روحك، تقعد مع روحك شويه تخمم مش عملت غلط، وين الفوت اللي صارت بالضبط، شنو هي اللي ادى لهذا الكل، وتعاود معناتها تدارك الموقف. تيري بارتي دو بير، شنو هو اسوء حاجه نجم تصير. ابري تو جو في با مورير، وقتها باش نموت كي نقعد ستريسي يجيني افيسي ولا جلطه ولا ميغرين ولا اللي هو عرفت. يا رسول الله ما سي سا عرفت. مانيش شنو يوصل اي ام ابري تو شنو ما نجمش نخلص الكري، خلينا نشوف كريمه ارخص. دونك نبدا نقص اللي كولي عندي كريدي ونزيد نغرق روحي. ديجا فما برشا عباد وخاصه في المجتمع نتاعنا طريقه تفكير غلطه. شنو هو البونور، شنو هي السعاده؟ يكون عندي دار ويكون عندي كرهبه. سي سا الماكس الزوز عرفت. وكيفاش باش نعملهم؟ باش نعملهم اكثر من امكانياتي. ديجا البنوك تسهل لنا، عرفت. ما عندكش فلوس، انت ما عندكش فلوس حاليا، ما تنجم تاخذ كريدي بازيك. هذا راهو استاذه معناتها كرهبه ودار بازيك. حتى اللي تسمع مثلا يبدا يبرمج في حياته يقول لك والله بتنعرس ما نعمل كريبه والدار ساعه قبل. اما اسا البونور اسكو سي سا البونور؟ اس لو بونور دافوار ان كريدي فوق ظهرك هازو 25 سنه، سي سا البونور؟ نو سي با فري. ديجا تاو كي تراهم حتى في البوبليسيتي اللي تساعد على الكونسوماسيون، بروموتور ايموبيليي، بوبليسيتي نتاع ابورتمون، عائله سعيده فرحانه، يتفرج يقول وي كان عندي لابورتمون ديك باش نولي فرحان. نفرح كيفهم. سي با فري، سي با فري، سي با سا البونور. البونور سي لامور. كان ركزت في الميساج اللي في البوبليسيتي، لو بونور سي لامور دو لا فامي. خلينا نشوف انا اش عندي. عندي بابا، عندي امي، عندي راجلي، عندي ولدي، نفرح بهم، هذيك فرحه الدنيا. دونك ديجا فما حكيم قال ولده نحبك عايش ولدي، تاكل احسن ما فما وترقد في احسن فرش وتعيش في احسن دار. قال بابا كيفاش ونحن فقراء؟ قال له احسن ماكله تاكلها كي تاكلها وانت جيعان، احسن نومه ترقدها كي تمشي لفرشك وانت تعب، واحسن دار تسكنها كي تسكن في قلوب العباد. دونك تو شيرش لو بونور بالرسمي، هو موجود في لي 3 اكس هذوما وخدم عليهم. وي البونور حاجتين. البونور هو حب العباد والثقه في النفس. ثقه في النفس اللي تجي من خدمتك، من اللي ريوسيت نتاعك، من نجاحاتك في الحياه. استاذ صعيب في العصر نتاعنا اليوم معناتها البومباردمون اللي صاير والمتراكاج اللي فما في الميديا في لي ريزو سوسيو في كذا، معناتها تشوف العباد معناتها فاش تعيش ساعات ليميت ديبريمون. معناتها تقول تتفرج في تبدا سكرولي في سمارت فون نتاعك ولا فيسبوك ولا انستغرام، معناتها تتأزم. بيان سور باش تأزم. وقتها في الوقت هذاك معناتها سيفي صارت الحاله معناتها الاحساس وحسيته كيفاش تخرج منها الحكايه، الوغ في انتوراجك الكل وين تدور باش تلقاها الحاجه هذيك. معناتها خمم شوي اسكو العباد هذوكم اللي قاعدين يهبطوا لك في الفوتو نتاعهم في الفواياج الفلاني وفي السهريه الفلانيه، قاعدين يهبطوا لك في تصورهم وهما يبكيوا وهما متأزمين؟ لا، انت ترى في كوتي واحد ومش في بالك اللي حياه الناس الكل كاين الكوتي هذاك. اما خمم شويه، فما الباهي وفما الخايف، فما اذى. كيفاش باش تفرح؟ هو شنيا لو فري بونور؟ سي لو بروسيسوس نتاع الريزولوسيون دو بروبليم. كي نعطيك كل شيء على طبق من ذهب ماكش باش تفرح، ماكش باش تحس وماكش باش تعمل. دونك انا نحب نعمل انا نحب نعمل فواياج، اوكي جو بلانيفي كيس كي مو فو كذا وكذا، كي مو فو دلارجون، لارجون يجي من الخدمه. اوكي الخدمه كيفاش تجي؟ مش وقت اللي انا شاد لي ريزو سوسيو ولا التيلي ونشوف هذاك عمل وهذاك عمل وهذاك عمل وزيد انا ندبريمي اكثر.
Donc déjà le cerveau et le corps لازم ديما تعطيه حاجة يعملها. un cerveau من غير travail كيما موتور من غير زيت يدور ويسخن في الفارغ. Donc il faut toujours être occuper l'esprit et le corps. Et avoir des bonnes habitudes. ديما معناتها تعمل بلانيفيكاسيون، ديما تعطي دي تاش لمخك، ديما حتى تعمل دي ديدلاين زاد كان يلزم باش انا في الوقت هذا مثلا دون 3 موا يلزم عندي الحاجه هذيك مثلا. دي ديدلاين نو، دي ديدلاين نو خاطر سي ديبريمون، مي il faut toujours avoir des objectifs. des objectifs à long terme. يقول لك زاد في الفاغ اوبجيكتيف ما عملنا شيء. ما يهمكش في الطريق تو يجي وحده. انت تحبك الحاجه هذيك ما تخافش دخلت لها. ton inconscient les circonstances الدنيا كلهم يعاونوك باش دخلت لها. ما خلي عندك ثقه في روحك. je veux ça je vais l'obtenir. un objectif à long terme وما تخممش في الطريق تو تصور وحده. هذا هو. مازلنا باش نكملوا معكم حتى النص نهار في الموضوع تاع اليوم. امينو مستمتع. الحلقه تاع اليوم تم وياسر نذكركم على ذمتكم ال 31 380 الف كومنتيراتكم زاد يجونا على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. شوي غير باش نحكيو على حكينا على بارتي من طريقه مواجهتنا للستريس هذايا وللعادات السيئه هذايا. باش نحكيو زاد على موضوع مهم جدا هو اسكو العادات نتاعنا والتربيه نتاعنا لصغيراتنا زاد الاجيال القادمه عندها علاقه بالموضوع والا لا. وباش نحكيو على الاديكسيون الادمان يزيد في الحالات هذه والا ينقص والا كيفاش معناتها تكون الامور بالضبط وش لازمنا نعملوا باش نتخلصوا منه سورتو كان احنا في الادمان. هذا كله في البارتي الثانيه نتاع ليميسيون تاعنا اليوم نعملوا ترتيحه بالموسيقى وهنا راجعين 11:33 دقيقه توا في اف ام احلى راديو. رجعنا لكم من جديد حتى النص نهار. هذا الو اي اف ام سبيشال سونتي باي ميد بوينت ان. مازالت ضيفتي بحذايا استاذه منال علبوشي اخصائيه في العلاج والتحليل النفسي. حلقه اليوم كنا حكينا على الاوضاع الحياتيه والاقتصاديه وتاثيرها على الصحه النفسيه على ذمتكم 31 380 الف. اكيد منكم برشا عندهم ما يسالوا في الموضوع هذا. بديناهم من يمينو اللي معايا في الاستوديو هوني. انتم زاد تنجموا كان عندكم دي كومنتير تخليهم على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. دونك مواصلين في الموضوع. حكينا دونك على ستريس شنو يسبب بالضبط، شنو هي الامراض اللي تنجر على ستريس. و فما فولي اخر اللي هو نقولوا احنا مسكنات نتاع ستريس اللي نلقاوهم معناتها كحلول من الاول اللي هو معناتها تعاطي اي مواد معناتها كسوا الكول غيره. يقول لك هاكا سا كالم وكذا ندخلوا في الاديكسيون. وي ما قلناها قبيله لو فرونتال واللي في مشكله نخزروا اكور تيرم اللي عم مشكل كانت تضرب نسي. الوغ نخزروا اكور تيرم مش على لون تيرم. تو باش نفرهد روحي شنو نعمل؟ نمشي نصر. كنت كيف في زوز سواغر نولي نتكيف زوز بكويت. وراهو يبدا عنده ستريس فينانسي وقاعد يزيد يحرق في اعصابه، يحرق في فلوسه. هو مشكله فلوس ويحرق في الفلوس. قاعد نقول الفلوس تعوض حكايه فارغه. عرفت ما صحه باهي. انت خايف من شنو؟ خايف على صغارك كان ما عندكش فلوس كيفاش مستقبلهم اكسترا. زعما كي باش تكيفك زوز بكويت دخان وباش تهلك بدنك بدي دروغ ولا بالكول ولا بغيره. حليتها المشكله ولا زدت تعقدتها؟ زدت تعقد. وانت عندك مشاكل صحيه بتبيع صغارك شكون باش يقوم بها؟ شكون باش يقوم بها؟ بالعكس بيزيد تعقد الحكايه اكثر. المشكله في ستريس فينانسي زاد يحل كيما قلنا يحل باب الادمان. ممكن تكون عنده عواقب اخرى. دونك نحاولوا معناتها اونيفيت وكان ما لقيناش معناتها حل مع رواحنا ونعملوا كونسلتاسيون معناتها نستشيروا شكون اخصائي في الادمان باش ما نزيدوش نغرقوا اكثر في الموضوع. سينو عاداتنا وتربيتنا وكيفاش علمونا والدينا وسكون ترانسميتر معناتها للجينيراسيون اللي جايين من بعدنا باش يزيدوا نتصور انا يغرقونا اكثر في المشكل هذا. خاطر عندنا ديما الاسبري نتاعنا شبيه هذاك عنده وانت ما عندوش، شبيه هذاك عمل لك الحاجه انت ما عملتهاش، هاكا صاحبك جاب كذا وانت ما نجمتش. دونك كالاسبري دو كومبيتيسيون اللي يبدا من الاول هكا معنا صغار باش يكبروا باش يولي لك ستريس معناتها دون كاو ما خذيتش الدار ما خذيتش الكرهبه ما عملتش هكا الفواياج. الوغ لي بارون للاسف الشديد يكروا بيان فير كيقول الكلام هذايا مش في باله يحفز في ولده اللي موتيف اما هو قاعد يغرق فيه. ديجا باش يربيه على الاحباط، باش يربيه على عدم الثقه بالنفس،
شوف فلان شنو عمل. نحبك عايش ولدي كي تكبر تشري كرهبة ودار في حي النصر و tu vas être heureux. هكا يضمنت لك مستقبلك أنا تفرهدت عليك. ما سي با فغي. الوغ ما ينفسرلوش اللي السعادة حاجة أخرى بخلاف هذاك. زاد يربيه على حاجات اللي هذاك يقولوا نحب نولي أكل حاجة، نحب نعمل أكل حاجة. يقولوا ليه شكونك أنت شنو تحسب روحك؟ أعطيه شوية أحباطك هيك. في بلاصتي يقولوا أي سي تو ترافاي تاع تخلط تو توصل، في بلاصتي يشجعوا. ليه ديجا هو ركب له في مخه العصافرة عجلة طول سي نعمل اللي نعمله مانيش باش نوصل. علاش نعمل؟ خلي يزيد يضربني أحباط. في بلاصة تعلموا ليه ما يسالش بابا تغلط وتفشل، والفشل هو اللي يجيب النجاح. شكون تغلط والغلطة هذاك هو اللي يجيب النجاح. هو الفشل هو اللي علم النجاح. كان من الأول تنجح باش ترتاح على زكي نتاعك، باش تقول سي بون هاني سي بون عرفت هاني فك الوظيفة سي بون ناخذ في شهريتي أموري واضحة. فما شكون لا ميسالش خلي نتحدى. كان فشلت مش مشكلة، اما نجم ننجح ونتخطى الأزمات ونولي مخير ونوصل بالرسمي للوبجيكتيف اللي أنا حاجتي بيه. وقتها كي باش ناخذها الدار والكهرباء وكسيتيغا مش ناخذها بكريديات، باش ناخذها بفلوس بخدمة بثقة في النفس. ولكن الرحله هذيك الكل معناتها كيفاش يلزمنا نلقاو الفورمول هذيك باش وانا قاعد نخدم وكذا وتعب وما نعرفش معناتها فما عباد توصل حتى تعمل في 18 ساعه خدمه في النهار عنده الاوبجيكتيف هذاك في الاثناء ينجم معناتها يلقى روحه ماهوش قاعد يقدم بالبال اللي هو حاجته بها، ماهوش قاعد يخلط لي زوبجيكتيف نتاعو اتو. ما ينجم مثلا تصير له اي حاجه في الكورسوس هذاك في الباركور نتاعو يضربوا ستريس وما ينجمش يوصل. دونك شنو هي الحل في الموقف هذا؟ شوف ديما يقول لك الفوا ابروندر دو ليستوار، يلزمك تتعلم من التاريخ. التاريخ قدامنا فما عباد يعني فشلت وفي الاخر حققت نجاح كبير كيما لو بروبريتير دو فورد كيما KFC، يعني عبادي تضرب بها المثل اخر دقيقه فشل ومن بعد ما سلمتش. اهم حاجه نو با جوتي لي بونش، ما تسلمش. مثالش نفشل مره اثنين ثلاثه مش في ريوسير، عندي ثقه في روحي اللي انا باش يجي نهار وننجح. ويلزم il faut toujours avoir des objectifs مش à court terme، مش عندي 3 ديدلاين 3 شهر في يدي باش نعمل لك الحاجه. بالعكس ça va me frustrer. نو انا باش نعمل وكاو صغيت لا، ما تخممش وقتاش وكيفاش تو تجي وحدها. دونك الشمعة نتاعك وحيدة ها فيكسي اوبجيكتيف وقصد ربي وبقدرة ربي لاباس. بور كونكلور شنو هي الحاجات معناتها يلزمنا نعملوهم يوميا باش كي تخرج على القليلة للشارع بور اتر معناتها شوية امبيرميابل الستريس هذا كل اللي العبد يدور فيه. Apprécier les plaisirs simples de la vie. Donc c'est pas vrai que le bonheur qui تاخو appartement vue sur mer. La mer عندك موجودة برا، امشي اقعد رايجين في النهار على البحر، ما بحثكش بحر لا ناتور غابة بارك اللي هو مارشي فير دي كورس ا بيي ومش وانتي سارح في ملكوت الله ليه، وانتي تو ريغارد تو فيكس تشوف الناس اللي بيعرضوك، تشوف الطبيعة اللي بحثك، اتر اتونتيف على في. زاد كيف الموسيقى تعاون، لا كونيسونس لا ليكتور، اقرا باش تتعلم باش توصل. مسألة انا ما نحبش نقرا ما نحبش نتعب روحي، نقول لك كيفاش باش تعرف كومون تو فا كونيتر لي كلي دو لا ريوسيت اللي باش توصلك صحيح منك. ديجا يقولوا انت ريغارد لا بي اللي موجوده في لي بيبليوتيك ولا في لي موناستير، العباد يسون كونسونطري في اللي يعملوا فيه، في اللي يقراو فيه ولا في اللي ينتجوا فيه. خليك واحد منهم. دونك معانا الموسيقى تبعتنا دونك خليك مركز في اللي قاعد تعمل فيه. ديجا il faut toujours s'occuper. قلتها قبيله un esprit son travail كيما موتور son wheel يدور في الفارغ، يدور في الفارغ. aussi il faut se motiver avoir des objectifs كيف ما قلنا. il faut prendre soin de soi. كونك
tu prends soin de soi déjà يعزز لك ثقتك من نفسك ويفتح قدامك المجالات. اليوم انا ديبريمي باش نمشي لونتروتيان مهنتل مش كيما انا ماشي لي بروحي ديجا عندي ثقه في روحي وجي اوغمونتي لي شونس اللي انا نتقبل ولا نخط الوظيفه هذيك. بروندر سوان دو سوا خلينا نعزو كثقه في روحنا. حاجه اخرى بور لو ستريس لازم نفصلوا بين الحياه المهنيه والحياه الشخصيه. عندي مشاكل في الخدمه اوكي نمر بظروف صعيبه تو في الخدمه لونتربريز نتاعي بعد الكورونا اكسيتيرا وقفت شويه سي با غراف عندي 8 سوايع خدمه في النهار جو راجل فيهم لي بروبليم تاعي اما نفصل كي نروح للدار عندي صغار ما نعدي لهمش كستريس نتاعي عندي حاجات باهيه خلينا نشوفها il faut cultiver la gratitude الحمد déjà tu regardes qu'est-ce que tu as ne regarde pas ce que tu n'as pas regarde شوف شو عندك ديجا معدد النعم اللي موجوده عندك تتفرح تبدا تتحسن الامور شويه الحاله النفسيه تبدا تتحسن شويه وبالطبيعه الحاجتين اللي ديما ناكدوا ونوصيوا عليهم faire du sport faire de l'exercice une activité physique بطريقه معتدله اما منتظمه et manger bien ونعملوا فلوس ونعملوا فلوس علاش لا اذا تخدم تعمل نعملوا فلوس. مشكور على المعلومات ذي الكل استاذ منال وقايت. توا ناخذوا تليفوناتكم اللي يجيونا على 31 380 الف. معنا ام نهى من تونس. مرحبا بك. لاله مرحبا. صباح الخير صباح النور. مرحبا. فما تفائل في صباح الخير صباح النور ديجا ممتاز. تفضل انا نسمعوا فيك. عايش ان شاء الله ديما يكون التفاؤل موجود بيكم انتوما يا رب ان شاء الله. وبوجودك زادتي. مرحبا بالدكتوره وقداش عجبني البرنامج على خاطر عطات اللي انا موجوده فيه الكل. اي وصفت الحال. هاي وصفت الحاله اللي انا فيها وان شاء الله ما نوصلهاش خاطر حاسه روحي وصلت للاخر. حاسه انا نحب نحكي عندي التزامات وكل وقفت بيا ما عادش نجم نعطي حتى شيء سيء. حسيت روحي ديبريمي على الاخر. لا عاد نحب نخرج لا عاد نحب ندخل لا عاد نحب نقضي في الدار ما عادش نحب نعمل حتى شيء بالحق. وزدت عدته لصغاري. انا تو مشكلتي ولات ولدي ترك الله عمره 20 سنه يقول لي امي اللي ما عملتوش انت نعملوا انا باش نعمل دار انا باش نشري كهرباء انا باش نخلص عليك الحاجه انا باش نعمل لك الحاجه. معناها وصلت لهم حالة ما عرفتش انا الساعه تويك انا نحب نبدا بروحي انا. الو وي نسمعوا فيك. نحب نبدا بروحي انا نحب نخرج من الحاله اللي فيها انا نحب نخرج من الاحباط اللي في انا ما عادش حاسه باش نخلص اللي باش نعمل باش نحب نعيش مرتاح نرتاح مخي ونرتاح صغاري ايش نعمل ما عادش حاجه تخدم توا. لا انا ما نخدمش انا كان عندي شكون يعاون فيا مي تحت ظروف بيزي ما عادش يعاوني. فهمت كيفاش عايشه؟ وقفت مواردك كيفاش عايشه؟ تويك واقفه وكا ما سمعناكش مليح. واقفه واضح. برضو ما عنديش معني كريديات كيما نسمع العباد واحد يقول لك انا شريت دار ب 60 انا شريت ب 120 انا شريت 30 انا تلقى كريدياتي نتاع 2 ونص 3 ملايين هذيك عندي معناها فهمت كريديات وباش تفرع بدي تخلص نشيد كيفاش تعمل كيفاش تعيش وتروح تاكل وتشرب. انا شكون عنده يقول لك انا والله عندي موسم في ويروح يحط الطاوله وياكل ويشرب ويعمل ويقد كل شيء. كيفاش يعمل كيفاش يعيش كيفاش يكذب على رواحه. يقول لك واضح. خليك معنا ام خليك معنا خلينا نسمعوا الدكتور باش تقولنا. دونك كيما كانت تحكي ام نوى كثره الالتزامات فاقمه الكريديات ما لقاتش حل قالت ما حتى معناتها الابسط الحاجات في الدار ما عادش تعمل. ساعه قالت حاجه قالت ما عادش نحب نعمل حتى شيء برا مع تأنيب ضمير مع تحسوا مع كلبابيليتي. شوف ميسالش ساريف لي واحد ما عادش ينجم il prend son temps قول باش ناخذ بوز في حياتي سي بون ما نجمش نقضي ما نجم نعمل حد شيء بوز يعني ماهيش باش توفى الدنيا وتنفس وخمم هي شنو هي الدنيا اسكو كلها التزامات وكيف ما قالك كيف ما عديتوا لولدك اللي ما عملتوش نعملوا دار ودار شنو لا نخليو عنا شوي ايمان نخزروا الدنيا اللي دايره بينا نخزروا الكون. حيوانات لا عندها لا شهريه لا عندها لا حد شيء وعايشه وتاكل وتشرب سا با فينير يعني واحد ماهوش باش يموت اذا ما عندوش فلوس ماهوش باش يموت
جوست شنيا نهايتها باش يتيح النيفو نتاعو شويه ديكونفور كلها رفاهيات. اما الاساسي اللي باش تبقى اون في اي طون كوني اون في مادامنا عايشين باش نتعداوها. هما يقول لك تيما حاجتين، الاولانيه لافوا كي توحل ما عادش عارف شنو تعمل، لافوا الايمان، ثاني حاجه الوقت. الزوز كفيلين اللي هما يحلوا كل شيء. واضح. يلا مواصلين معكم حتى النص نهار، مازال على ذمتكم 31 380 ألف تطرحوا علينا الأسئلة نتاعكم فيما يخص موضوع حلقة اليوم. فاصل إشاري وأنا راجعين. ألو إي اف ام. رجعنا لكم من جديد حتى النص نهار، مواصلين مع تليفوناتكم. معنا حنان من حي الزهور. صباح النور حنان، مرحبا بك. أهلا وسهلا. أهلا، مرحبا بك حنان. يعطيكم ألف صحة. أهلا مدام، ربي يجازيكم خير ويا رب إن شاء الله يزيدكم خير على خير. يعيشك يا مشكورة، مرحبا بك. عايشك. أنا لا مشكلتي كهرباء ولا مشكلتي دار. أنا أعوذ بالله أنا كنت سمينة عملت كنت سمينة ما نشريش حوايج جملة، ما نشريش حتى شيء، نقعد كوم كوان عقبتي روح كيفاش صرت خطاب هيك. بعد باختصار طحت في البوا، عملت قلب، عملت ريجيم، توا وليت أكسير تاع نشري بتيبا غريبة. عبارة تعوض في اللي فات الكل. صحيح، ولكن ستريسي جمعات اللي ما نشريش، ولا جمعات اللي تبدا ما عنديش، ولا نشري حتى حاجات المهم نشري. اسكو حالة عادية هذه ولا لا؟ سمع بيت ما هما بالشريين، ولا مشكلتها دار ولا مشكلتها كهرباء اصلا ماهوش اخر اهتماماتها. تقول لك عايش جوغل باختصار باش نعطي فرصة جديد. اسكو الانسان اللي يشري معناتها باش ماكلة لبسة تعرف متقام مهبول حاجه اثنين عادي ولا مش عادي. شوف حنان، انا اللي باش نشكرك على خاطرك سالت السؤال هذايا اللي انا نسيت باش نطرق له. الو لا فولي دي زاشا، حكينا على الاديكسيون، تنجم تكون باغمي معناتها الليسته اللي حطيناها نتاع لي زاديكسيون. لا هذايا برمي المفهوم الغلط للحياه. كيما الفلوس قلنا من الاول، يعني الفلوس سي ان موان ديشونج، ماهيش قيمتك فلوسك، ماهيش قيمتك الكونت ديبارني نتاعك قداش فيه، يعني ماهيش قيمتك الكهرباء اللي تسوق فيها، كيما ماهيش قيمتك الساك اللي لابسه، كيما ماهيش قيمتك صباتك ولا مونجيلتك رولكس بالدرا قداه. سي با سا لا فالور. اي دونك نقول عرفت بوغ افوار اون بون استيم دو سوا، ماهيش باش تجي من اللبسه هذاك الكل، مش باش يحقق لك، باش تبقى هكا دون لاشا كومبولسيف تشري وباقي نو ناقصني، مازال ناقصني، عرفت؟ خاطر ما حققتش قيمتك ما تحققها. كان بك البلوس نتاعك بالفالور نتاعك انت بشخصيتك انت شكون. ديما نقول لهم باش تحدد انت شنو تحب تعمل في الحياه، ولا انت شكون. انت مش اسمك، انت مش اللقب نتاعك، انت مش لبستك، انت تي ديفو تي كاليتي. وتي كاليتي هذوكم اللي باش يعطيوك، باش يخليوك تعطي البلوس للبشريه للدنيا. جينا في وظيفه الحياه هذه، جينا باش نزيدوا بلوس. سي كوا لو بلوس؟ لو بلوس هذاك يعني مش راهو باش تكون عالم في الذره، لا وباش تاخذ بري نوبل. بلوس نجم يكون باش تربي جيل. كان نجمت علاش لا؟ عرفت؟ ماهوش بلوس الناس الكل هذاك. عرفت؟ البلوس بالكش باش تنقذ اون في هيومان. البلوس باش تربي صغار. لو بلوس باش تكون انت سبب نتاع سعاده راجلك. مثلا تقول انا ما نخدمش وما قريتش وما درشني، ما نقول لك وراء كل رجل عظيم امرأة عظيم. مثلا انت باش تكون كل بارتي كي لو سولاج تخلي هو راجلك هو اللي باش يعمل. مي انت وظيفتك اللي انت تكون وراه تو سوتيان، ولا انت تسوتيان صغارك، ولا انت في حد ذاتك تعمل. علاش لا؟ هوني في الكام تاع حنان هي قالت كنت في حاله رجع عملت شطر المسافه، هي معناتها قد كنت اوبيز شويه وما كنت البريود هذيك ما شريتش معناتها حوايج وكذا. من بعد كي نقصت في البوا قالت هاي نرجعوا القديم وجديد. المشكل فاش هوني تعديت البا الاولاني معناتها نتصور هاي فما فاز نتاع سولاجمون، تنحى لها ستريس نتاع كونها عندها مشكله مع بدنها، دخلت في دوام واحد اخر. هي بيدها هي ليماج دو كور، ليماج كون دون على سوسيتي. كانت المشكله في البدن، تو كيفاش باش نزينوا كالبدن؟ اون رياليتي ما تعديناهاش. اون اي بيان بلوس كان كور كون ايماج. ليماج سي لا فيترين، اما كيس كيليا ديريير، كيس كيليا ديريير. هذا هو المهم اللي موجود في الداخل. معنا رفيق من قفصه، موافقني يمين اليوم على طول الخط في الموضوع. صباح النور رفيق.
يا احلى صباح ليك لضيفك الكريم، يا مرحبا بكم. وموضوع تري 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 انتريسون، بس علاش حبيت ندخل معكم. يا اهلا وسهلا يا سيدي ومرحبا بك ومشكور على الاستماع. تفضل سي رفيق. جوست تبعد لنا على الحس اللي بحذاك شوي. كنت نجم هكا صافا؟ ما صافا لاباس. عبرك حال. عبرك حال. هيا باهي. فريمون يعطيها صحة المدام اللي معاه. يعطيك الصحة. فريمون عطيتينا لكن نزعة التفاؤلية رغم اللي الوضعية الاقتصادية في البلاد كاملة كتشوف فريمون شيء يقهر وشيء يعمل فريمون كما يقولوا فيها الانسان يخليه ستريسي من غير حتى شيء. معناها فريمون كي تسمع انت الاوضاع الاقتصاديه، نحكي على الاقتصاديه بالاساس يعني فريمون حتى نحكي معنا بيرسونيلمون على السيتياسيون نتاعي كل نهار ونهار نعيشوا فهمتني. وتاتنا ظروف فريمون لا راك الله مكروه. الحقيقه ثم حاجه التجأت لها وماذا بيا نحكي للناس الكل، هو الهروب لافوا معناها شنو؟ معناها تهرب لله عز وجل. لقيتوا طريق والله تصور انسان عنده عائله فهمتني، وعندي زوج صغيرات وزوج بيبيات معناها دونك يعطوا الحاجه يا حقها فهمتني. وصلت ما عندي حتى فرانك وكريديات من كل شيء ما عنديش وخدمه لا ودرا شنو. وقت التجأت لله عز وجل هو اللي رزقني وهو اللي عبر اللي حبيت نوصله. خاصة اللي دخلت معاكم من بكري شوية مسكينة والله استغفتني وتلمو حتى دموعي هبطت معاها خاطر تحكي تقول واقفة تماما لا سيدي اور بالله عز وجل وبحول الله سمعنا. يا اخي الرفاهية سبحان الله معناها مش الناس كلها نفس الكاتيجوري، مش الناس كلها في نفس المستوى، وربي خلقنا اصلا مختلفين فهمتني. الاختلاف هو اساس الحياه. على كل حال بون شانس للمدام اللي معاك ويعطيكم الصحه فريمون على المواضيع اللي قاعدين نجيبوا فيها وبون كونتينياسيون. يعطيك الصحه رفيق ومشكور انت زاد اللي كلمتنا وفرحانه اللي كلمنا خاطر جبت على حاجتين محلاهم كل نهار ونهاره والهروب لله. غاليتي هو نحن شنو عنا كان كل نهار ونهاره وش باش يصير كان كل نهار ونهار وابخي عرفت. هي نحن وقتاش عايشين؟ وين عايشين توا في البريزون الان في النهار هذا لحظه في لحظه غدوه ماناش عايشين غدوه وغدوه يعلم بك كان ربي تو تي بروبابل غدوه. يعني لازم الواحد يعيش معناتها يضحك ويفرح باللي عنده اليوم وإلاجي il fait l'effort d'agir aujourd'hui. مش يقعد يتندم عايش في ماضي يعني عايش في الذاكرة متاعه في مخ لو كان عملت راو ولو كان راو ولو كان راو، ولا نقعد أنا عايش في المستقبل تو يصير ونهز الحاجات من الميموار متاعي من ليزكسبيريونس الخايبة باسي ولا اللي ريتها خايبة عند العباد ونعملها بروجيكسيون في الفيتور اللي هي حاجة كي نيكزيست با. لو فيتور سي ليماجيناسيون. تبدا عايش في مخك في بلاصة اليوم تقف وتعيش وتضحك وتفرح وتخدم باش تصلح من وضعيتك. لا اقعد عايش انت في مخك عايش في غدوه وفي البارح وكارني عملت الحاجه هذيك زاد فما العباد اللي ترجع لتالي مع كارني عملت والحاجه هذيك ما كارنيش عملتها وكارني قلت هكا alors que la vie ونضيعوا في البريزون اللي قاعدين نعيشوا فيه توا. Elle se déroule aujourd'hui. Il faut apprendre à vivre بالرسمي le jour au jour. ماهيش حاجه خايبه vivre le jour au jour. C'est apprécier la vie le jour au jour. وقت تطلب من ربي وتهرب بالربي اعطيني قوتي اليوم، اعطيني نعيش اليوم، نخمم انا في غدوه شنو فيه غدوه. وبريتو نحبكم ديما تتذكروا بريتو اوني مانيش دي مورتال اوني مورتال. وجودنا في الارض هذا الفتره الفتره محدده، حتى لو كان مش ريد دار وكهرباء، حتى لو كان بنيت بيراميد tu vas les laisser derrière باش تخلي هذا باش متاكدين فيه الموضوع. مواصلين معكم معنا فوزيه من تونس. صباح النور فوزيه. اهلا بيك صباح الخير. مرحبا. سكرك الراديو اللي بحذاك يا فوزيه كان تعمل مزيان. يا سيدي نشكركم على البرنامج هذا ومشكوره زادت اللي تبع فينا واللي كلمتنا. تفضل لا ولا ناقص في الفوليوم الماكسيموم ولا بدل البلاصه يا فوزيه باش نسمعوك مليح. سيدي الو تفضل لله. نشكركم على البرنامج ويعطيكم الصحه برشا.
نعيشك يا لو مشكور انت زاد. من نعيش وحدي ولا او حد لا عاش كيما نعيش انا بصراحه. تعبت برشا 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 برشا، لان معناتها في ضغط الاولاد والدار والدنيا كلها على ظهري، كل شيء مسؤولية الدنيا الكل في ظهري. شو تعمل في الدنيا وش عندك صغيرات يا فوزية؟ عندي وليد وبنية. الوليد كان معايا 20 معناتها عمره 20 سنة. قال لي ما نعيش العيشة هذه فقر الدنيا وضغط وانتي قوم سباحة وخدمة ودار وهيدي ومشيت للذا ومشيت للمي مشيت هذه عملت هذه حتى المسيو معناتها انا وياه معناتها المسؤولية ما نحبهاش ما حشتيش بالمسؤولية كان يعيش البرا كل جهة. قال لك ما نحبش المسؤولية ما هذه ما هذه عيشة كل حد. قعدت متابعين في مسؤولية كبيرة معناتها الولد مشي على روحه. قال لي منعيش هذه ديجا معناتها عارس هو عمره 20 سنة. اي نسمعوا فيك يا فوزية. نعم نسمعوا فيك. قلت لنا طفل عرس عمره 20 سنة ومشي على روحه وقال لك ما نعيش معاك الأوضاع هذه. يلزمني عرس وانا في ضغط. كانت امي الوالده معايا مسكنا توفيت عندي الله يرحمها. توفى كانت عندنا دار معناتها والدار باعوها الاولاد اخوتي مش هما مساكن النساء فهمت. انت قال لك لازم تبيع دار باهيه وكل واضح يا فوزية واضحه الامور. لله خليك معنا ما تعلقش. فوزية تقول لي انا تعبت من المسؤوليه. بالعكس لازمك تلفت وتقول برافو روحي تصفق لروحك عرفت وقت اللي راجلك تحملي المسؤولية. اي خليها وسام خليها فيختيك المسؤولية ما تخليهاش بوا يطيحك. قول لي جي في خذها ك يعني تو ريزيستي حتى كشل توا ربيتهم كي تقول لي ولدي عمري خلطت 20 سنة ومشي خلطت وانا 20 سنة يحب يمشي ربي معاه. اما جو لي في وصلته لاج ادولت. خليها فيختي وخليها حتى برا نجاح في حياتك مش انهيار. واضح. ومشكورة أستاذة على الكم الهائل متاع المعلومات. كملنا 58 تو. والله سما في بليزير باش نسمع العباد. كان باش يزيد يطول أكثر هو الموضوع على محل كما قلنا المشاكل اللي نعيشوا فيها الناس الكل معناتها بمبورت السيتواسيون تاعك ماكش تلقى معناتها اللي كلي كومبلي معناتها 100%. ديما عندنا كيلكو فاي هكا اللي باش يجيبوا لنا ستريس وانا حتى كالحاجة صغيرة اللي مازلت ما عملتهاش باقي باش تقعد هذيك ترجع ليش. خلينا في الجراتيتود. خلينا انا ايش عندي اخزر اللي عندك. خليك في اللي قدامك. كيف ما يقولوا في المثل نتاعنا متسقيك على قدح سيرتك. هذا هو. شوف سو ناخذ لاخر ليميسيون نتاعنا اليوم. ان ميرسي العباد اللي تابعونا واللي كلمونا على 31 380 الف. مشكوره استاذه منال علبوشي اخصائيه في العلاج والتحليل النفسي. ان ميرسي لشرق الكنزاري في الاعداد امينو في الاخراج ايمان في الرياليزاسيون ديجيتال. نخليكم توا مع ألفا ونقول لكم بون ديبي دو ويكاند. ناس كل تشاو.